السلام عليكم أعزائي الطلبة، معكم مدرس هدية خالد عواد. تجربتنا اليوم هي تجربة ثالثة من تجارب الأجريجيت Specific Gravity of Course Aggregate الوزن النوعي للركام الخشن. التجربة حسب المواصفة القياسية العراقية رقم 31 لسنة 1981. Specific gravity is the weight of a specific volume of aggregate in air divided by the weight of the same volume of water at specific temperature. الوزن النوعي هو وزن حجم معين من الركام بالهواء مقسوم divided مقسوم by the weight of the same volume مقسوم على نفس الحجم من الماء بدرجة حرارة معينة. نأتي على bulk specific gravity اللي هو الوزن النوعي الكلي. is the ratio between weight of specific volume of aggregate in air to the weight of the same volume of water without gases at the same temperature includes the volume of permeable and impermeable voids. هو نسبة بين وزن معين من الأجريجيت أو وزن حجم معين من الأجريجيت بالهواء مقسوم على the weight of the same volume of water اللي هو وزن حجم معين من الماء بدون أي غاز at same temperature بنفس درجة الحرارة بالنسبة للأجريجيت والووتر. وهذا الحجم من الأجريجيت يكون includes the volume of permeable and impermeable voids. داخله به أو من ضمنه الحجم المسامات المغلقة والمفتوحة. نأتي على appearance specific gravity is the ratio between weight of a specific volume of aggregate in air to the weight of the same volume of water without gases at the same temperature includes the volume of impermeable voids only. أيضا هو النسبة بين الوزن حجم معين من الأجريجيت بالهواء to the weight of the same volume of water إلى وزن حجم معين من الماء بدون غازات بنفس درجة الحرارة اثنيناتهم. والأجريجيت يكون includes the volume of impermeable voids only من ضمنه فقط المسامات impermeable اللي هي غير نفاذة اللي هي المغلقة فقط. نأتي على جهاز اسمه water scale. هذا الووتر سكيل هو جهاز حنستعمله جدا مهم بتجربة الوزن النوعي للركام الخشن. water scale it is a two-hand scale. هو ميزان ذو كفين. one of them has suspended basket. واحدة من الأذرع بسلة. قطر هاي السلة هو 15 سنتيمتر وارتفاعها 25 سنتيمتر وقطر الفتحة مال المشبك مال الأوبنينج هو 3 ملم. To put inside a cylinder filled with water. هاي السلة توضع داخل اسطوانة مملوءة من الماء with water and balanced the other hand by weights. الكفة الثالثة عندنا واحدة من كفات الميزان حتكون عبارة عن سلة. هاي السلة طلعنا مواصفاتها وتوضع داخل اسطوانة من الماء. الكفة الثانية الميزان هي كفة عادية توضع عليها الأوزان بموازنة الميزان المائي. نأتي على work method. طريقة العمل. Neglect the passing aggregate after receiving an aggregate sample on 4.75 ملم سيف. طلاب، بالنسبة لي أجي أسوي الوزن النوعي أو أعمل على تجربة الوزن النوعي للركام الخشن، أسيف هذا النموذج مالتي على سيف 4.75. أي جزء عابر من 4.75 ما أستخدمه، فقط اللي متبقي على 4.75. أخذ هذا الركام اللي حصلت عليه وأعمل عليه الخطوات الجاية. Dry the coarse aggregate in oven at 100-110 till you have a steady mass process and let it cool to the room temperature. أخذ هذا الركام الخشن أو الحصى اللي أنا سويت له سيب أناليسيس، أضعه بالفرن بدرجة حرارة 100 إلى 110. نبقى نضعه بالفرن إلى أن أحصل على ثبوت الكتلة. يعني أجي كل شوية أحطه بالفرن وأرجع أوزنه، أرجع بعدين أضعه بالفرن ورفة الهم أوزنه. إذا ثبت الوزن نعتبر أنه أنا عملية خلصت. بعد ذلك أبقي بالفرن بحرارة الغرفة إلى أن توصل إلى حرارة الغرفة. بقي داخل الغرفة أو داخل المختبر. Immerse it in water for about 24 hours.
ورا ما أحصل على ثبوت الكتلة أو أبرد إلى درجة حرارة الغرفة أو المختبر، نضعه في داخل ماء غمرة لمدة 24 ساعة. Raise the aggregate sample from the water and dry it by towel to obtain standard surface dry SSD. بعد ذلك بعد 24 ساعة من الغمر أرفعه من الماء، أضعف أنشف السطح مال الأجريجيت كله بواسطة منشفة to obtain standard surface dry حتى أحصل على SSD saturated surface dry مشبع جاف السطح. Take 2 kilogram from SSD. أخذ 2 كيلوغرام من هذا ال SSD aggregate and put it in a suspended basket. بعد ذلك أخذ 2 كيلوغرام من هذا الأجريجيت وضعه في السلة اللي هي السلة الخاصة بالميزان المائي. And this process will be B. هذا الوزن اللي هو 2 كيلوغرام من المشبع جاف السطح هسجله B وخطه يمي بعدين أحتاجه بالمعادلات. Put the basket in the cylinder inside the water scale. أضع هاي السلة داخل الأسطوانة المملوءة ماء اللي هي أيضا جزء من أجزاء الميزان المائي. And balance the other hand with weights. وأبقى بالذراع الآخر للميزان أضع أوزان إلى أن أحصل على توازن الميزان وأسجل الوزن اللي حصلت عليه. Record the weight of immersed aggregate and this represent C. أسجل الوزن اللي حصلت عليه من الميزان وهذا حيعتبر الوزن أسميه C. أيضا أحتاج المعادلات نحن نذكرها بعد شوية. Record the weight. Number 8. Take the aggregate and put it in oven for 24 hours. أخذ هذا الأجريجيت اللي أنا طلعته من الباسكت ورا ما كملت حساب الوزن المعلق مالتي، أجي أضعه في بان وأضعه بفرن لمدة 24 ساعة أنشفه. And then record the dry weight and this represents A. وهذا الوزن اللي هو الوزن الجاف بالفرن أسجله هو عبارة عن A. نأتي على A إذن هو cell dry of sample dry weight of sample وزن الجاف. B هو weight of standard saturated surface dry SSD. C هو emerged weight of sample. نأتي على calculations. هاي calculations طلاب. bulk specific gravity اللي هو dry اللي هو الوزن النوعي الكلي للركام الخشن الجاف هو عبارة عن A اللي هو الوزن الجاف على B ناقص C وزن المشبع المشبع جاف السطح اللي هو ال SSD ناقصا C اللي هو الوزن المعلق. bulk specific gravity SSD اللي هو الوزن النوعي الكلي المشبع هيكون B على B minus C اللي هو B وزن ال SSD على وزن ال SSD اللي هو مشبع جاف السطح ناقصا وزن المعلق. نأتي على ال appearance specific gravity الوزن النوعي الظاهري اللي هو A على A minus C هيكون وزن الجاف على وزن الجاف ناقصا وزن المعلق. ال absorption اللي هو الامتصاص أقدر أحصلها أنا أيضا عن طريق هذه القيم اللي عندي اللي هو الabsorption الامتصاص هو عبارة عن وزن المشبع جاف السطح ناقصا وزن الجاف على وزن الجاف في 100 أحصل على نسبة الامتصاص. شكرا لاستماعكم للمحاضرة.